كيفكم؟ اليوم رجعت لكم في جديد. طبعا اليوم حابة أقول لكم رح ألعب معاكم لعبة كتير مشهورة وأنا كتير بحبها وأنا بعرفها، بس المرة نزلتها لأن أنا كنت نزلتها وبعرفها بس بحساب تاني وبتليفون تاني أو بجوال تاني، ما بعرف شو بتقولوها بلغتكم. توقع عرفتوها من هيدي الصورة اللي هي 1 2 3 play together. اللي يحب يعرفها علي، اللي ما بيعرفها رح يتعرف علي بهيدي الفيديو. اللي بيعرفها واللي بيعرفها في كتير أشياء هون وما بيعرفها، يمكن أنا يعني رح أتعرف عليها معكم بهيدي الفيديو. اللي يعرفها أوكي بيشوف هيدي الفيديو عشان يستكشف معي أشياء، بيشوف أنا شو رح أصور هيك وهيك. واللي ما بيعرفها رح يتعرف علي معي ميم جيمينج بهذا الفيديو. أوكي، بس أنا نزلتها وطبيت علي وحاولت إنه اسمي روحي ميم جيمينج على اسم قناتي، بس ما بيقبل. يعني هم سموني هيدا الاسم، أنا نوبة، بس أنا ما بعرفها. اليوم من أيام حشوف أنا مشترية يعني شعر وجواهرية تقريبا صايرة 250، فلوسي صايرة بالمليون. أوكي، فبنروح لهيدي المحل. أوكي، وتحدث على بيتي أسمع كثير بنوصل في ثلج إنه هيك بدو بعد بيتي أسمع ما بعرف شو بتسمعون. أوكي، هذا وين في بتاخذون ولا شو جماعة؟ بس إذا أنتم بتعرفوا إياه هو تاي من عندهم بليز قولوا لي. أول شي اللي بعرفه إنه هيدي جيمين. أوكي اللي أعرفه إنه هيدي جيمين. في واحد من عندهم أتوقع شفته كوكي، أتوقع هيدي الوردة كوكي. بس هيدي السمائي ما بعرف إذا هو تاي. لا، هذا شفته مكتوب هذا عليه تاتا ما بعرف شو. بليز قولوا لي يا هو تاي، بليز أو يعني قولوا لي يا هو تاي، قولوا لي هيدا شو السمائي. اللي بيعرفها يكتب لي بالتعليقات. أنا فيديوهاتكم بتحكي، بس الأيام ما بعرف أتصور وأنا بشوف فيديو إنه بشوف ما بعرف ليه هيك صاير، إنه شو أقول لكم تعليقات مسدودة. واللي حب أسوي له سلسلة الصوت إنه أنا أعلي الصوت وأنا بلعب. أول شي يكون مقدمة تعليقات كمان. هيدي شو يقول لي هيدي شو،
بعرف، أنا قلت ما أنا قلت بعرفه وقلت شو ما بعرفه. صح أنا بعرفه، بس في ناس ما بيفهموا. نساعد بهيدي التشجيع بدنا نركب ممكن هذا اسمع يعني هم كتير مضبوطين بالقراءة وكتير يعني المعلم دائما تصفوق انه هيك وهيك يعني انه مستواهم زين. بس هيدي اللعبة راح ينزل مستواكم بتعرفوا ما بتعرفوا ما بتصير ما بتصير ما بتصير بس بعدها قاطع هيك أنا فنان لا
ما بيعقلكم، لأن إذا عقلكم انتوا راح تصيروا زومبي كمان. اوكي، هيدي اللعبة حبقول لكم هذا الجزء الأول، في كتير أشياء بحب أقول لكم